اهلا وسهلا في الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير؟ مزيانين؟ نتمنى تكونوا بخير على خير وصحة جيدة ان شاء الله. هذا النهار فيديو جديد وفيديو مختلف، نوريكم واحد الطفلة، واحد الموهوبة. شوفوا شنو كتصايب. ها نتوما، هي اللي صايبات هادشي، كتصاوب براسليات. شوف ما شاء الله، شو هاد اللوين شحال جا غزال. برافو عليك مالك، سميتها مالك ياك؟ مالك هضري، كتحشم. هانتوما شوفوا شنو قادات، شوفوا هادي، شوفوا هادي، هانتوما شوف كتقاد يعني بهاد السداده بكل شيء. ها وهادي حتى هي غتصاوبي لنا شي حاجة مالك ياك؟ غتصاوب لي شي bracelet يلاه من الذوق ديالك. شوفوا حتى porte-clés، ها شحال زويون. شنو هادي يا مالك؟ ليمونه. شوفوا شحال زوينة البنات، والله الا فنه، جات صغيرة فنه. يلا مالك ورينا كيفاش كتصاوبي، هضري ما تحشميش. نستعمل هاد الخيط اللي ما كيتجبدش باش ندير بحال هاد العقدة، بحال هادي. ها انتوما ها هي غدير بحال هاد الشكل هذا، اش كيبان لكم مزيان؟ هانتوما كتستعملي غير هاد الخيط مالك ولا كتستعملي شي خيوط اخرين؟ لا غير هاد الخيط والعقيق والزواقه. لا زعما شفت واحد هنا بحال شكل السبيب كيتجبد. عاوتاني هذا ما كنديروش فيه داك العقدة ولا السداده. كنديروه غير هو وكنسدوه. هكاك. هو هذا راه عنده هنايا بزاف. ها هو هذا هو السبيب كيتجبد، ماشي داك السبيب يعني العادي. خلاص حلا هانتو كيتجبد. زويون. يلا مالك بداي دابا غادي ديروا ليا بهاد الكحل هذا، هاد الخيط هذا. وهاد الزواقه بحال هادي ياك؟ بغيتي ديري ليا بحال هاد الشكل؟ بحال هاد، الا خرج ما بقاتش عندي هاد الارنب واختاريت ندير لها هادي زويونه. وهذا عقيق، شوف الشكل ديال العقيق. شوف البنات شحال، عرفتي شحال العقيق عندها بزاف ما تخيلوش. عرفتي الالوان والاشكال. ها انتم كديرها هنا في الطبيصيل. بداي ها هو هذا العقيق اللي غادي نستعملو هذا. شوفوا الالوان شحال فنين. صافي دابا غادي تاخذوا هذاك الخيط ديالكم وغادي يلا. المهم دابا كتاخذوا الخيط، ناخذ الخيط ديالنا. وبالنسبة للالوان اختاريت هذا الابيض وهذا داك الزيتي. زوين. نشوف هاد الجوج باش يجيونا مع ديك الزواقه. هذا برافو عليك، زوين حتى الالوان زوينين، برافو عليك. عرفتي البنات والله الا ما شاء الله، وحتى الالوان كتناسق الالوان، كتعرف تختار الالوان. شوفوا هذا الاحمر والكحل كي جاي فن، وهذا ال rose هذا هي اللي كتقاد هادشي كامل، هاد ما بين هاد ال coquillages وهادي هاد العقدة هادي. شفتوها؟ ما نشوف. كتصاوبي لانس وانيس ولا كتصاوبي غير راسك؟ كتصاوبي لكم انس وانيس ولا لا؟ لا ما كتصاوبش. صافي غادي تعاود تصاوب. تنقول لها صاوب لنا وتصاوب. انتما كتستعمل البريكه باش مشنتف، هذا باش ما يبقاش مشنتف. صافي تبدا تدخل هكا العقيق. والله الا عجبني هادشي، عرفتي جيت ولقيتها كتصاوب هادشي حمقني، ما حسبتليش انا صحابتي كتشريهم واجدين، انت قالت لي انا اللي كنصاوبهم بيديا. والله الا برافو عليها. نتوما شوفوا هذا ما شاء الله، شوفوا الخدمة كي دارت لها. هانتوما شوف، هي ما كتصاوب لكمش انس؟ لا تنقول لها صوب لنا تقولنا لا. علاش مالك؟ صوبي لخوتك. انتما تصاوب لكم غير شي bracelet هكا ديال الدراري صافي، بارك عليكم. البنات اللي كيديروا هادشي بزاف، وتعلموا تبقاو تشوفوا فيها وتعلموا. وحنا معلمين صافي، تدخل هادي وتعقل هادي. ساهله تتنعس. سمعتو قالك هادشي ساهل، دابا غير كيبان لك ساهل. والله الا برافو عليها. شوفوا دابا بحال هادي، انا هادي اللي تعجبت فيها والله الا برافو عليها، هي اللي كتصاوبها. هي في التالي غنوريكم كيفاش كدير لها. هانتوما شوفوا هادي، ارى انس هاديك، ها هي. شوفوا هاد الكحله هادي حتى هي، هانتوما شفتوها. وشوفوا هاد انت شوف، شوفوا هاد الورده هادي اش كي دارت لها. انا ما عجبني غير هاد ال porte-clés هذا صغير. زوين. برتقاله. شفتو انا في Pinterest بقيت كنحاول مع شي 10 المرات بالحساب. برافو عليك، مجتهدة مالك والله، لا برافو عليها. المهم كتبقاو كتدخلوا على حسب ايديكم. القياس ديال اليد. بالنسبة لهادو اللي كيكون فيهم ديك العقدة بحال هذا، راه كيديروا فيهم غير هذا النص هذا. كيديروش كان بحال هكا، فهمتوا؟ كيجيو زوينين هكاك. وصافي دابا درنا غير هذا النص، ودابا غادي ندخلو هاد الزواقه. هادو شوفوا كيفاش جاو assorti. جايين زوينين، برافو عليك. شفتوا؟ دابا غنكملوا النص الاخر ونرجعو عندكم. مالك فين وصلتي؟ انا دابا درت هاد جوج جناب ودرت هذيك الزواقه هنايا. دابا بقات لي غير ديك العقدة ونعقدهم بجوج من هنايا، وباش ندير هذيك العقدة اللي بحال هادي. اييه. وبالنسبة لهاد البراسليات اللي كيكون فيهم هذيك العقدة، من الاحسن انكم تستعملوا هاد الخيط لحقاش هاد الخيط اللي كيكون بحال هكا رقيق باش كيدخل فيه داك العقيق. من الاحسن انكم تستعملوا كحل باش كتحرقوه ما كتبقاش ديك الطبعة باينة. بصح برافو عليك، معقولة. دابا غادي نعقدهم من هاد جوج الجناب باش مابقاش يهرب العقيق. مالك يلا عندها دابا غير 10 سنين، وبرافو عليها وكتعرف تقاد هاد العقيق هذا. شوفوا شفتوا ما كيبقاش يهرب فاش تبغيو تلبسوه، ما يبقاش يهرب لكم ويبان زوين في اليد. واه اييه برافو عليك. صافي هانتوما شوفوا. برافو عليك، جا فن. دابا غديري ديك دابا هذيك الطريقة ديال ديك العقدة. بعدا اول حاجة هنايا هي غادي ناخذ واحد العقيقة هنايا. هادو كيقولوا لهم الفواصل باش كيفصلوا عقيقة على عقيقة. بحال دابا فين، بحال دابا هنايا كيفصلوا هاد الصدفة على هاد الصدفة. برافو عليك، كيجيو زوينين. هادو غادي نديرهم هنايا باش كتجي هكا كتزيد واحد اللمسة زوينة. برافو عليك مالك، الله يعطيك الصحة. هانتوما غادي ندخلوهم هنا، غادي نحرقو. باش ندخلوه في هذه. بحال هاد المواهب البنات، اي وحده عندها بنتها ولا ولدها عندهم شي موهبة بهذا الشكل هذا، يعني تحاول تدعمها وتحاول انها تساندها. شي حاجة اللي هي زوينة فين كيتلهاو. دابا هي في وقت الفراغ ديالها كتبقى تصاوب هذا الشيء كمالك. انا في الاول يعني بطبيعة الحال القراية هي الاولى. انا في الاول ما كنتش كاع عارفه بلي هاد العقيق كاين ولا، كنت كنشوف غير صحاباتي كيكونوا لابسينهم وداك الشيء كيعجبوك وعجبني. وبقيت كنقول لهم منين كتشريهم، كيقولوا لي من الهديم ياك. حنا في مكناس انا واحد البلاصة سميتها الهديم. وانا كنت déjà مشيت تما ولكن كاع ما لقيتهم، ومشيت مع هذا واحد صاحبتي ساكنة هي قدامي وطلبت منها شوية، عطات لي شوية ديال السبيب مسكينه، عطاتني شوية. بقيتي كتعلمي. برافو عليك. وبقيت في اليوتيوب وتعلمت هكا بزاف د الحاجات. ومن بعد فاش شافني بابا انا كيعجبني بحال هادشي، شرا لي هادشي. برافو عليك. صافي. هنا قطعت هذا باش نصايبو به ديك العقدة. انا الغرض ديالي من هذا الفيديو باش تشوفوا اي وحده، اي واحد عنده يعني بناته ولا ولادو عندهم بهذا الشكل، هذه الموهبة هذه، ماشي غير هكا ديال العقيق اولا البراسليات، المهم بزاف الرسم، الكره، اي حاجة. اي حاجة يساندوهم في هاد المواهب هادو. راهم هنا كيفرغوا الطاقة ديالهم، كيفرغوا يعني الطفولة ضروري كدوز من هاد الحوايج هادو، كيبقى الطفل ولا الطفلة عاقلة عليها هاد الحويجات هادو بحال هاد الشكل هذا. بغا نحرقو هذا شوية باش ما يبقاش هكا كبير. واي وحده عندها بنتها وبغات بحال الشكل تتعلم توريها الفيديو، يعني الطريقة سهلة هكذا كديروا بحال هكا. ودابا كتجيبوا الخيط ديالكم كحل، قلت لكم قبيلة من احسن تستعملوه كحل باش كتحرقوه وما كيبانش. تدخلوه من التحت بحال هكا، يعني الثالث ضروري. ها نتوما تدخلوه. بغيتي. هانتي بحال دابا هادي كنت درت فيها 4 وابخي كتحرقوها. كملي وري لهم عاود المرة الثانية. عاوتاني دابا العكس، هذه قبيلة خشيناها من التحت، دابا هذه غتجي من الفوق وهذه من التحت. هذه غتجي من التحت، تدخل من التحت كدا، وهذه تدخل من الفوق. طريقه زوينة وسهلة، والله الا سهلة، كتبان انها معقدة في الاول، هانتوما كتبقى هكا حتى كدير ديك. ها انت شوف، شفتوا؟ كملوها. دابا عاوتاني هادي من التحت وهادي من الفوق، كديري العكس، مرة هكا مرة هكا. بحال هكا. برافو عليك. شفتوا؟ ها انتم كي كتجي. عندنا حنايا في المدرسة كيبيعوا هادشي مزيان. كيدخلوا مدخول، كيشدوا مصروفهم. والله الا برافو. زوينة هادي والله الا كيبيعوا، زوينة والله الا زوينة هاد القضية. هانتوما كيفاش كتجي العقدة، كتجي بحال هكا، فهمتوا؟ ديروا شحال ما بغيتو، 6 د العقدات، شحال ما بغيتو ديال العقدات ديروهم. وهات هاد الفواصل ماشي ضروريين، غير انا باش كيزيدوا واحد اللمسة زوينة وصافي. ها هي دي دابا، هانتوما شوفوا كيفاش جات. دابا في الاخر فاش كتساليو هادشي كامل ديروا شحال ما بغيتو ديال العقدات. المهم راه قلبيها مالك باش يشوفوها مزيان، مع الكحل ما كيبانش. قلبيها الشكل الاخر، الجهة الاخرى. شفتوا البنات، نتوما راكم عارفين ديك العقدة راه فاش تكونوا كتاخذوا bracelet راه كتبان لكم، وراه هي هذه. ما شاء الله وكتعرف ليها. دابا فاش كتساليو غتعقدوا عقده عادية هكا، باش كنبغيو نعقدوا داك السيور كنبداو بهاد العقدة صافي، تعقدوها بحال هكذا باش حتى الا مشيتو ما حرقتوهاش مزيان بعدا تبقى هاد العقدة شاداها نتوما صافي. يعني العقدة التالية ها هي، نوريها لكم في هاد ال rose اللي باينة مزيان. عيني ها هي، شوف عين هي هذه دابا اللي صوبات بالكحل، غير داك مزيونه، غير داك الكحل ما كيبانش فيه. ها انتم ال rose كيبان مزيان، شفتوا؟ انا دايرة واحدة هو زوين، عجبني هاد الكحل والحمر جاي زوين. في واحد الخريب هنا زوين، شوفوا. غتحرقوهم ولا تقطعوهم اللي بغيتو، عندك يدك بحال هكا. هاي الاولى ودابا الثانية. هانتوما شوفوا راه عندها بزاف ديال العقيق، شوف حتى كيبقاو لكم هاد الجوج مرات تحرقوهم. كتبقاي تحرقي حتى ما يبقاوش مالك الشطوره. الالوان والاشكال. هاد الباكيات خداتها قالت لي ها انتما شوف. ديريه في يدك مالك باش يبان. شكون اللي سويلي بحال كيجي زوين. ها انتما شوف، ها انتما كيجيو هادو مزيانين. هبطي يديك باش تبان في الكاميرا. شفتو كي كيجي حتى دابا هاد العقيقة ماشي غير موهبة، قلت لكم بحال دابا شريتو شي لبسه وداكشي وتكدو غير راسكم وبالذوق ديالكم بلا ما تشريوه. برافو عليك مالك. شوفوا هانتوما والله الا جا فن غزال غزال. هذا تلبسيه مع هذا اللي درتي. هانتوما شوف هاي كيف غادي مع هذا، شحال زوين. شتي هذا ديال العنق. هانتوما شوف زوين. شتي الالوان كي كيجي فنين. برافو عليك مالك. شو تبغي تقولي للمتتبعات ديالي؟ نقول لكم ديروا like وديروا اشتراك ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو وتقولوا وتديروا لبناتكم كاع داكشي اللي كيبغيو والمواهب ديالهم وصافي. سلامه. برافو عليك. برافو عليك مالك وشكرا لك، عطيتينا من وقتك. وخليتكم على خير الغزالات. السلام عليكم. نقول لكم واحد الحاجه، انكم قلت لكم تصايبوا حتى الحلقات بالعقيق بصح، وخصك تصاوبينا شي حلقات ونعاود ندير لكم. انا نوريكم بعدا شنو خصكم تستعملوا. هانتوما البنات شوف شتي صوبت هذا، وكتعرف ما شاء الله عرفتي تناسق الالوان. عجبوني الالوان كيعجبوني. ها هي اللي خاصكم تستعملوا باش تقادوا الحلقات. كتشريها مالك ياك؟ كيتباعوا بوحدهم. من هاد الدواره كتدخلوا الخيط وكتقادوا عادي، يعني الشكل اللي بغيتو. ها نتوما بحال هاد ال porte-clés راه جايين بحال شكل حلقة. ها شفتوا. ايوا مالك شكرا لله يخطيك حبيبه. والبنات خليتكم على خير. وشنو تقدروا تقولوا لمالك؟ يلا ردوا عليا في التعليق، قولوا لي شنو تقولوا لها. وخليتكم في رعاية الله وحفظه، ونتلاقاو في فيديو جاي. السلام عليكم.